حتى أنت أعرج بتحب. كانت الست نجمة إبراهيم من كبار الفنانين في المسرح المصري، لكنها مرت بفترة صعبة جدا في حياتها لما بقت عمياء لمدة 6 سنين. القصة بدأت لما جانها مياه بيضاء على عينها، ورفوا بها عند المسيون الطبي في القاهرة. عملت عملية في عين واحدة، لكن للأسف العملية ما نجحت والدكتور خاف يعمل العملية الثانية. من هنا بدأت تعيش في الظلام، ورغم إنها بقت مش شايفة ما بعدتش عن المسرح. كانت بتحفظ أدوارها بمساعدة جوزها عباس يونس. كان بيقرأ لها النصوص وهي تحفظها بإحساسها وتمثل على خشبة المسرح كأنها شايفة. نجمة كانت بتحب المسرح من وهي طفلة، لما كانت بتروح مع أختها سيرينا إبراهيم ألي كانت ممثلة كبيرة في فرقة منيرة المهدية. ومن هنا بدأ حبها للمسرح يكبر، واشتغلت في فرقة الريحاني، بعد كده فرقة سيد درويش، وأخيرا فرقة رمسيس، لحد ما بقت واحدة من كبار الفنانين في مصر. في مشوارها الفني اشتغلت مع فرق كتير زي فرقة فاطمة الرشدي وعبد الرحمن رشدي، وكونت فرقة باسمها، لكن الفرقة دي خسرتها ماديا. ورغم كل الظروف الصعبة، نجمة كانت مؤمنة بالله وبتصلي وتقيم ندوات دينية في بيتها. وبعد كده حولت بيتها لدار تحفيظ القرآن الكريم. نجمة إبراهيم كانت قوية جدا، رغم إنها بقت عمياء، وسافرت على نفقة الدولة لإيطاليا للعلاج. وبعد العملية هناك رجع بصرها، لكن المرض رجع لها تاني وأصيبت بشلل تام. عاشت باقي حياتها في الفراش لحد ما توفت في 4 يونيو 1976. الست نجمة كانت مثال للصبر والإيمان، وحبها للفن خلي الجمهور ما ينساهاش لحد دلوقتي. القصة دي تعلمنا إن الإرادة والصبر ممكن يتغلب على أصعب الظروف، وإن حب الإنسان لعمله بيخليه يكمل مهما كانت الصعوبات.